لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما. السلام عليكم. اليوم حلقة لو خيروك تعاونا مع قناة ورد ستارز، ويا ريت تطقونا بلايكات، والما مشترك يشترك بالقناة. أول لو خيروك يا حسين، اللي هو كب على حالك بلو مي أو تاكل معلقة ملح. أسبح بماي؟ والله ولا أسبح، أنا بالعيد ما أسبحت بماي، هسه تردين أسبح أكيد آكل ملح. طيب هذا المليح هاي غير مال شاي. هذا المليح. مو طبيعي. تاني لو خيروك يا حسين، اللي هو تشرب 3 كاسات عصير ولا تطلع على الشارع وتحكي أنا مجنون بصوت عالي. أنا أطلع بالشارع وأصيح مخبل شبيه، أكيد راح أشرب عصير. أنا مخبل شبيكم أنتم أرد أصيح. طبعا هنا عندنا الجو ثلج ثلج، هسه أنا نسيت السترة مالتي ما جبتها. يا أبوي أنا مخبل، أنا مخبل. بعد؟ تالت لو خيروك يا حسين، واللي هو تعمل مقلب بأخوك أو تحط على شعرك تراب. ثبت الكاميرا؟ ايه ثبتتها، تعال. طبعا احنا ما متفقين على هذا، شلون المقلب يخبط؟ والرابع لو خيروك اللي هو تتصل بحدا وتحكي له باي وتسكر او تبوس الارض مرتين. طبعا انا عندي رصيد بس ما احب ازعج الشخص، هسه الجو حار فراح احب تراب الوطن، عونك يا وطن، شلوني؟ يصير احب هاي؟ لا، هم وطن هم تراب، راح ابوسها. لا يا وطن يا وطن احضنك لو صرت كلك سكاكين. خامس لو خيرك يا حسين والاخير اللي هو تاكل فلفل او تشرب مي مع سكر. هسه بما انه الجو عندنا ثلج جمود، هسه طبعا احنا مشغلين تدفئه، فتردينا اكل فلفل حار يصير الجو حار يصير، فاحنا نحب البرد، احنا هسه حاليا بتركيا عايشين، فراح اشرب ماي واحط عليه من هذا الشكر، بعد عيني هذا الشكر وهذا الماي، روح بعد عمك. شلون يعني شنو طعمه؟ ما اعرف الطعم بس اشرب والله. وبنهاية الفيديو لا تنسون تشتركون بقناة ورد ستارز، وروحوا شوفوا الفيديو اللي خيرتها بيه. اشوفكم بفيديو ثاني، سلام. شرفك شرفك، دوسي على الدقمة، دوس على الدقمة، خسران هسه، لا هي بفلوس ولا هي بصخام، اجعصها شبيه.